اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد ويوم جديد، ويلا نشوف هنعمل ايه في الفيديو ده. عايزه اقول لكم بقى، رجعنا للدروس بقى والكتب الخارجيه وما ادراكم ما الكتب الخارجيه. هنا بقى كنت اول اليوم بقى بدات فيه ايه، ان هو بقوم بلاقي الاوضه عند الولاد متكركبه كركبه فظيعه، اقلام هنا بقى وكراسات هنا وكتب خارجيه هنا. انتوا عارفين المدعكه بتاعه الدراسه وبتاعه الكتب وبتاعه الاقلام في كل حته. طبعا احنا عندنا لسه ابتدائي، يعني اولى ابتدائي اللي عندنا بقى ده كل شويه بري في حته، قلم في حته، استيكه في حته، قاسم الاستيكه اتنين ورميها، قاسم المسطره اتنين ورميها. اللي هو بيعمل كده ليه مش فاهمين، بس هو ايه، واللي هو يمسك القلم ويروح حاطط الاستيكه وتلاقي القلم، سن القلم معلم في الاستيكه 15 كده في قلب في قلب الاستيكه. مش عارفه بيعمل كده ليه. المهم بقى لقيت الكتب مرميه ولقيت كراسات ولقيت الفلوس بتاعتهم المصروف يعني مرمي في الدرج كده متطبق. بصوا مكعبشين الفلوس كده. همنع عنهم المصروف عشان يحرموا يعملوا الحركة دي. المهم بقى طبعا مسكت الكتب رصيتها. الكتب دي اصلا هي ما كانتش موجودة كده، ده انا جبتها وحطيتها. بعد كده شغلت الفيديو عشان ارتب يعني المكتب معاكم وكده. فالمهم لقيت الكتب بقى مرمية على السرير ده كتاب، وعلى السرير ده كتاب، والارض فيها اقلام وحاجات. المهم قلت بقى امسكها اروقها في الاول كده، علشان ايه، اكنس الارضيه. انا كده كده لسه ما فرشناش الارضيه ولا عملنا اي حاجه، ولسه الجو حر طبعا، فانا مأخره نفسي على فرش السجاد وتعليق الستاير والحاجات دي. قلت يعني خلينا قرب المدارس، بحيث ان احنا نعمل تنظيفات للمدارس، وفي نفس الوقت ندخل على المدارس. هيكون بقى بعدها الشتاء، ما نهدش نفسنا ونعمل حاجه تانية، ويكون الجو طبعا انتوا عارفين احنا في الاخير، مننا للسطح يعني الشمس عندنا ضاربة فينا كده ومخلي الجو حر، فمش مستحملين ان احنا نفرشه او حاجة. فانا قلت بقى ايه، بصوا لسه عمالة خلصت المكتب وعمالة اجيب اقلام من كل مكان. يعني انا اطلع بره الاقي اقلام، ادخل بلكونة الاقي اقلام، هنا الاقي اقلام. المهم رتبت الدنيا وظبطت لهم الكتب، كل واحد كتبه، والديسك ده بتاع معتز بيذاكر عليه. ساعات بيذاكر على المكتب وساعات بيذاكر على الديسك، بس يعني ايه، اغلب الوقت لما بنقعد نذاكر ان هو بناخد الديسك كده على جنب السرير مع نفسنا ونقعد نذاكر. علشان هو لسه انتوا فاهمين بقى، حابه يقعد يكتب وحابه يقوم، حابه يقعد يكتب وحابه يقوم يشوف الكراسه، حابه يشوف القلم بتاعه راح فين، شويه وداخل الحمام اول ما نبدا المذاكره، وشويه وعايز يشرب، شويه وعايز ياكل شويه. المهم يعني ان انت جمعي وقت المذاكره في ان هو ياكل ويشرب ويخش الحمام ويدور على الاستيكه والقلم راح مش عارفه فين، كل الحاجات دي. المهم خلصت المكتب بقى وروقت الدنيا في الاوضه وخلصت كله تمام. دخلت لكم بقى على بصوا البلكونه دي، كل يوم الصبح تلموا كميه التراب دي. في الاول كده كانت كنت بكنس بالمقشه اللي بكنس بيها الشقه جوه. انا المقشه اللي بكنس بيها دلوقتي دي عاملاها للسلم والبلكونه. ليه بقى؟ لان هم بيبقوا فيهم كميه تراب مهوله، كل يوم لازم يبقى فيهم كده. ليه؟ احنا على سكه، والعربيات بقى اللي هم مش عايزه اقول لكم يعني كتيره، فبتحدف علينا تراب. لازم كل يوم الصبح نكنس كده، وعلى اخر النهار تكنسي تاني كده لو كنستي يعني. فالمهم ان انا بعملها كده اول يوم، اول اليوم ما بصحى يعني، بحيث ان انا بيبقى عندي تنشير وعندي حاجات انتوا فاهمين، ونغسل غسله كده ونبدا ننشر. طبعا انا كنت كل ده بغسل لسه على الغساله اللي هي العاديه بتاعتنا الاطفال، لسه ما كنتش وصلت الغساله الكبيره تمام، بس دلوقتي حاليا ما وصلتها والحمد لله. المهم بقى مسكت الارضيه كده كنستها، مسكت السور برضو كنسته كنسه محترمه كده يعني، نطرت التراب اللي فيه برضو. وخلصت طبعا كل ده للناس اللي عندها جيوب انفيه، ما تسمعوش يعني، عندكم جيوب انفيه ابعدوا عن التراب والدخان والحاجات دي، وسيقوا على طول ما تكنسوش. لان انا لما بكنس وبعمل كده يعني بتعب بعديها، بتعب بالجيوب الانفيه. بس قلت بقى امسك السور بقى اعمله واعمل البلكونه، واعمل فيديو كده. انا طبعا كنت عايزه اكمل لكم فيديو، اعمل لكم فيديو طويل وحلو كده، بس انا قلت لا، هكتفي بهذا القدر واعمل فيديو بسيط تشجيعي وتحفيزي، منها ايه، ان انتوا تقوموا تتنشطوا. اللي عندها بلكونه بسم الله ما شاء الله طويله كده زي كده، تروح قايمه كنسها وماسكاها مسيقاها اول يوم كده، عشان لو عندك تنشير عندك اي حاجه تنشرها على نظافه. تمسحي السور بقى وتمسحي الحبال والحاجات دي، بحيث ان هي تبقى عدت من عليكي، سواء هي او السلم والحمام. بصراحه الثلاث حاجات دول لما بيتعملوا الصبح بتبقى الدنيا رايقه معاكي يعني. يعني بقيت الوقت في الشقه بتبقى الدنيا رايقه، بس بيبقى عدى عليكي بقى ايه حاجه كبيره يعني فاهمين. بس بنرجع بقى ايه، هنا بقى قلت اجيب الشرشوبه دي كده واسيق الموب بتاعي مكسور.
رحت جبت له شرشوبة علشان انا اشغلها وكده. لقيت المشكلة مش في الشرشوبة، المشكلة في الموب نفسه، الدوران اللي هي السلستين اللي بتلف الجردل نفسها مكسورة. فالله المستعان بقى، ان شاء الله نجيب واحد قريب باذن الله، يعني شويه بس كده. فهنبدا بقى نشتغل الفتره الجايه بالشرشوبه دي. طبعا اللي اتعود على الموب ما بيعرفش يشتغل بالشرشوبه دي دلوقتي. هنا بقى كنت انا نشرت وخلصت زي الشطوره كده، وهنا بقى هنشر بقيه الغسيل على الستاند. كده بقى البلكونه بقت معانا نضيفه، ننشر براحتنا ونعمل اللي احنا عايزينه. بس هنا بقى الغسيل ده أنا كنت غاسلاه ومصفياه وزي الفل وتمام، قمت بقى اغسل وانشر واظبط الدنيا، والسلام عليكم.